ده مش هيجي الا 12 تمام عارف هو نازل اصلا لايه ويوعي قوتنا اللي المفروض تغلب على الكيانات اللي بتعتمد على العدد كالاخوان المسلمين كاي فصيل سياسي اخر، ان المفروض ان عندنا الناشط ب 10. ده المفروض ناشط بيتحرك بيروح بيجي بيتكلم بيخاطب بيلاقي وهو الى اخره. المفروض ان الحمله بتتكلم عن الدستور ايا كان الاصلاحات ايه اللي احنا عايزينها، شكل اللجنه اللي هنضغط عليها، لان اللي انتوا هتعملوه في الشارع ده ضغط محتاجاه القوى المدنيه جوه اللجنه علشان تقدر تتكلم وتضغط وتسحب. تمام؟ هنبتدي الاول نتكلم عن وضع الدستور. الدستور ايه في مصر؟ تاريخه، هيكلته، شكله، المفروض بيقوم على اي معيار، المفروض بيقوم على اي شكل. تمام؟ هبتدي اشرح جزئيه جزئيه، وفي نهايه كل جزئيه اللي عنده سؤال يرفعه. تمام؟ هنبدا سوا بطريقه وضع الدستور. طريقه وضع الدستور. المفروض ان طريقه وضع الدستور بتتحط في طرق مختلفه. في طرق مختلفه لوضع الدستور. الطرق دي اما ان هي بتكون كتابه مفصله او عام. مفصله او عام، وده هنعرفه دلوقتي. مفصله يعني بنود دستوريه بيتم الذكر فيها لكل تفصيله في الدوله وكل تفصيله في السلطه، علشان مجلس الشعب لما يجي يشرع القوانين ما يبقاش عنده فرصه للتلاعب. يبقى الدستور جايب له كل حاجه من الاخر. تمام؟ الدستور بينقسم الى نوعين، والنوع التفصيلي هو اللي بقى ياخد الشكل العام دلوقتي في دول العالم. حاجه اسمها عام، حاجه اسمها تفصيلي. عام زي الدساتير اللي انتوا بتسمعوا عنها اللي هي ما بيتخطاش عدد المواد فيها عن 40 ماده 30 ماده، وده بيحط اطر عام بس بيجعل فيما بعد ذلك جدال مستقبلي لانه مش مفصل. فبيجي السلطه التشريعيه متمثله الان في مجلس الشعب تيجي تصدر القوانين، يبتدي يطلع ممكن يطلع قانون مقابل وهو مش دريان لان انت سبت له الباب مفتوح. تمام؟ ف هنبتدي الاول بغض النظر عن النقطه دي ابتديت بيها علشان نعرف اطر الدستور هتبقى شكلها ايه. في الدول الغير ديمقراطيه بيقوم الملك، الدول اللي هي الملكيه ممكن على اثر احتجاجات شعبيه، على اثر احتجاج شعبي يبتدي يقول انا هحط انا الدستور. هو اللي هيحطه، هو اللي ده حصل عندنا في مصر زمان. تمام؟ هو اللي حط القانون علشان يخمد الاحتجاجات اللي بتطالب بده. 1923 فيما قبل ده في المماليك يعني هنرجع دلوقتي لكل حاجه. تمام؟ قلنا في الدول الديكتاتوريه بتعتمد على ان الدستور يتكتب بشكل ان الحاكم هو اللي بيحط. يعني هنا الشعب لا يتمكن من وضع الدستور او مناقشته او التغيير فيه. يبقى ده هو مش دستور، هو شكل دستور. تمام؟ الطريق الثاني اللي احنا المفروض بنسلكه هو الطريق الديمقراطي في وضع دستور. تمام؟ المفروض ان لازم يشترك فيه كل فئات الشعب. طب ايه ده؟ 85 مليون هيشتركوا في وضع الدستور؟ ده يبقى دستور تاريخي. نرجع تاني. المفروض الشكل الديمقراطي للدستور في العالم ياخد شكلين. خلاص احنا قلنا ان في جزئين، جزء استبدادي ملكي هو اللي بيحط الدستور لنفسه. تمام؟ عشان يحط شكل كده للدوله. الشكل الثاني هو ان نسلك النهج الديمقراطي في الدستور. ده طريقين. الطريق الاول زي اللي عملته تونس، هو انتخاب جمعيه تاسيسيه مباشره من الشعب وما بتحتاج
تحتاجش بعد انتهاء الدستور لاستفتاء، ممكن ما تحتاجش ده. يعني بتخلص الدستور وبتحط لانها جايه من الشعب. تمام؟ ده الطريق الاول. ده الطريق الاول. الطريق الثاني في الدستور واعداده المفروض زي مجلس الشعب، زي ما حصل عندنا في مصر، هو انتخاب مجلس الشعب الجمعيه، ولكن يراعى فيها التمثيل جميع فئات الشعب، مسلم، مسيحي، شاب، طفل، مرأة، بدو، سينا، كل النوبة، كل الأطياف المجتمعية اللي داخل المجتمع المصري لابد من تمثيلها. تمام؟ لا تنتخب من بره. ولكن لا هي من بره البرلمان، بس اللي ينتخبها البرلمان. تمام؟ ده الشكل الثاني. هنرجع تاني. أول حاجة طريقة وضع الدستور. طريقة وضع الدستور بسرعة كده علشان الناس اللي ما كانتش متابعة معانا. المفروض إن الشكل بيسلك نهجين، إما نهج استبدادي وهو إن الملك هو اللي بيحط شكل لنفسه أو دستور لنفسه، ولا يكون الشعب فيه له أي اختيار في الدستور. تمام؟ لا بيضع ولا بيشارك فيه ولا. الطريقة الثانية هي إن نسلك الشكل الديمقراطي. الشكل الديمقراطي للدستور بيسلك منهجين، واحنا المفروض الشرح ده بيجي من المتعارف عليه على كده. تمام؟ النهج الاول انتخاب مباشر للجمعيه التاسيسيه للدستور. ده انتخاب مباشر للجمعيه التاسيسيه للدستور. تمام؟ لا ده مش استفتاء، ده انتخاب جمعيه تاسيسيه مباشره للدستور. حينما تنتهي من عملها لا تحتاج للرجوع للشعب. فمن الممكن ان تنتهي من اعداد الدستور وان تقول هذا دستور الدوله الجديد. خلاص الامر انتهى. بص، لان الشعب منتخبها. في دول ثانيه، في بعض الدول قد يعني ممكن تونس تعمل القصه دي ان هي ترجع تطرحه للاستفتاء. تمام؟ دي بتختلف برضه من مكان لمكان وعلى حده الخلاف اللي داخل الدوله. هل في اصراع كتير مقتتله؟ يعني امريكا عشان تعمل دستورها قعدت 7 سنين. لجنه منتخبه من مجلس الشعب. لجنه منتخبه من مجلس الشعب ولكن يراعى فيها كل التمثيل، مسيحي ومسلم ونوبي وسيناوي وكل الاطياف المجتمع المصري لابد ان هي تشترك في وضع الدستور. ده المعيار. تمام؟ المفروض بقى ايه الكويس او الميزه في ده؟ يعني هو الاولاني فيه ميزه وعيب، وده فيه ميزه وعيب. ان انت تعمل انتخاب للجنه التاسيسيه مباشره من الشعب قد يهيمن طياره من الطيارات، زي ما حصل في تونس. النهضه هيمنت على الدستور. تمام؟ وده بيحصل بعد كده عليه عواقب وتراكمات وترسبات قدام. الشعب قد يدخل فيه حروب اهليه والى اخره. اما طريقه اللي بتوضع المجلس الشعب، المفروض ان انت بتمر بمراحل. اولا، اول مرحله بيمر فيها هو الانتخاب زي ما قلنا، وبيراعى فيه كل الاطياف الشعب، مسلم مسيحي شاب مرأة والى اخره، كله. تمام؟ يبقى احنا قلنا كده طريقتين لوضع الدستور. للاسف مش معايا. ليه؟ يعني عشان كل شويه طيب، المفروض ان بعد ما بيسلك الشكل اللي بعد كده هنشرحه قدام، بيطرح للاستفتاء من الشعب تاني بعد انتخابات مجلس الشعب ويتم اللي حصل اللي انتوا كلكم شفتوه. بس طبعا هي ما فيهاش، مش متمثله ومش يعني هم عملوا الجزء الاول صح، وهم عند الجزء الثاني اللي هو لابد من اختيار المعايير وانها تراعي التوازن في الدوله. ما حصلش، حصل حاجات ثانيه. ودخل اعضاء مجلس الشعب واعضاء مجلس الشورى مما اختارت كل ما نص عليه لوائح الدستور. هو المفروض ان المجلس بينتخب ناس من بره، مش بينتخب بنفسه.
هم قال لك لا اصل الاعلان الدستوري وابتدوا يمطوا في المواد ويفسروها على مزاجهم. تمام؟ دي اول مرحله، احنا كده خلصنا من الطرق. هندخل بقى بعد كده في التفاصيل. تمام؟ حد عنده سؤال في بصراحه اتفضل. هي يعني اذا كان المجلس نفسه فيه كفاءات، ايه دور ان انا ناس منهم يخشوا في اللجنه؟ ايه المشكله؟ ده المفروض. هو احنا مش بنبحث عن الكفاءات ولا احنا بنمشي بمعايير؟ اصل المعايير مش قرآن. لكن احنا بنبحث عن الكفاءات، الكفاءات دي لو في المجلس ايه المشكله ان ناخد منها؟ كويس. هدي لحضرتك مثال بسيط. هنا في مصر عندنا مجلس يسمى مجلس الشورى، صح؟ وهناك اعضاء داخل اللجنه التاسيسيه. هل هناك عضو هيلغي نفسه؟ يعني انا دلوقتي في دستوري الجديد عايز تمام؟ الغي مجلس الشورى، شايف انه عن علم. امال ايه؟ هو هيلغي نفسه؟ هنا هيجمع حضرتك ما بين مجلس الشعب وما بين العضو في التاسيسيه. كويس. طب ما هو حضرتك لو بنتكلم عن مجلس الشورى بقى، فالعضو ده حضرتك بتتكلم في عضو او اثنين او ثلاثه، اعضاء اللجنه التاسيسيه 100. كويس؟ فده العضو ده مش هيبقى رايه هو المؤثر بالشكل القوي في التصويت. كل عضو له تاثيره داخل. كويس يا باشا. يعني احنا بناخد في اللجنه قرارات بالاغلبيه، صح كده ولا انا غلط؟ انا قصدي ان هو مش هيبقى مؤثر. في دلوقتي عندك في عندك دلوقتي في اللجنه تسيير الدستور 26 شخص، تمام، معينين من قبل رئيس الجمهوريه، تمام، في مناصب، منهم المستشار، منهم مش عارف ايه. هل انت تظن ان 26 ده مش عدد ان هو ياثر على احد قرارات اللجنه؟ لا مش، لان طالما انا اظن ان هو 50% زي البحث هو مش مؤثر، هو عدد طبيعي. ولكن بالشكل التصويتي اللي موجوده دي اللجنه يؤثر. لو كان التصويت تلتين زي ما احنا بنضغط، يعني احنا دلوقتي المفروض ان الحركه في اتجاه الى الضغط علشان تخلي التصويت داخل اللجنه تلتين. التلتين مش 68 وبعدين لما يعترضوا يجوا اليوم اللي بعده خلوها 56 او 58. فطبعا بتميل للطريق الاسلامي، خلاص ما هو 50% وفي بقى الاولى والاقربون والكلام ده. فبالتالي خرج الماده اللي هو عايزها. فده كله تحقيق، يعني دي كلها تحولات. تمام؟ حد عنده سؤال تاني في النقطه دي؟ المفروض بقى الحته دي شويه هنتكلم فيها حوالي ربع ساعه. تاريخ مصر في كتابه الدستور. مهم جدا ان انا اعرف تاريخ دولتي مر عليه ازاي في الدساتير، وازاي قدر ان هو يعدي مفترق الطرق اللي فاتت، وتعلمنا ازاي من الدساتير القديمه وهو الى اخره. تمام؟ عايزين نفك نفسنا كده ومش عايزين كل واحد قاعد تمام؟ المفروض ان اول سنه هي سنه 1795. 1795 ده كان اول حجه توضع في مصر حينما ضغط اهالي مصر على المماليك وقت يعني انذاك، يعني في وقتها. تمام؟ ان هم ضغطوا عليهم علشان يعرفوا ايه اللي ليهم وايه اللي عليهم. فاصدر الوالي ساعتها اصدر حجه بمثابه الدستور دلوقتي. يعني هي الحجه القديمه دي هي زي بالظبط. تمام؟ زي الدستور ده سنه 1795. تمام؟ المرحله اللي بعدها ثوره عرابي. ثوره عرابي. المفروض حصل برضه ضغط شعبي، وده بيمثل اللي انا شرحته الاول الاستبدادي، ان هو ما بيحطش الدستور الا تحت ايه؟ ضغط. يعني انا ما بتحركش الا لما يكون في ضغط في الشارع هو اللي بيحركني، لان انا استبدادي، انا مش انتخابي ولا شورى ولا. تمام؟ عرابي حصل الضغط على الخديوي ساعتها، والخديوي اصدر قانون بمثابه دستور. تمام؟ ثم تدخل الاحتلال الانجليزي وقتها وسحب القانون ده. تاني دي كانت تجربه، اي نعم يعني بغض النظر انها فاشله او نجحت، لكن دي كانت تجربه في الدستور المصري. هو حاول يحط الدستور. تمام؟ دي في ايام عرابي او ما يعرف ثوره عرابي. نيجي بعد كده بعد اندلاع ثوره 1919 حصل ضغط شعبي كبير وزخم شعبي كبير علشان يتحط دستور الجمهورية.
لمصر كانت ساعتها لسه ملكيه. تمام؟ طيب انت قلت دلوقتي خديوي الفوابي نزل قانون وساب الدستور. ازاي قانون وساب الدستور؟ قانون بسبب الدستور ده بيبقى الدستور ده بيبقى شامل كل حاجه. فلو هو خديوي نزل كل حاجه يعني نزل دستور كامل هو 100 ماده مثلا؟ احنا مش بنتكلم على يعني امتى يكون القانون دستور؟ معلش. هو اي قانون يوضع ينظم العلاقه ما بين الشعب والحاكم دستور. كان زمان يعني كان زي ده مقياس لدلوقتي، يعني اكيد في معاصره، في تطور حصل. تمام؟ في اعداد الدساتير في العالم، في صياغتها، في تطور. زمان يعني لسه بقول لحضرتك كان في حاجه اسمها حجه. تمام؟ ما كانش لسه في حاجه اسمها يعني ما يعرف بالدستور. هو كان مسمى ساعتها عقد اجتماعي، يعني هو اول حاجه سوشيال نصه اول ما بيتكلم عن العقد الاجتماعي. هو عقد اجتماعي ساعتها، يعني فبيتكلم عن الحاكم بينه وبين الشعب عقد بس. تمام. كان لفظ الدستور اصلا استحدث يعني. بالظبط، هو استحدث، هي كلمه فارسيه يعني هنتكلم عليها في الآخر. تمام؟ ان المفروض هيبدا عام 1923 المفروض تشكيل لجنه للدستور، لتشكيل اول دستور. ويمكن ساعتها يمكن الدستور ده يعني باعتراف الخبراء اللي موجودين الدستوريين قال لك يمكن من افضل الدساتير اللي انتجتها مصر. كان مراعي كل التوازنات ومراعي كل الطبقات المتواجده في وقتها في مصر، وكان مراعي ما بين مسلم وقبطي وكان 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 وكان. احنا بنشرح خلي بالكم بدون تفاصيل قوي. 1923 تمام؟ ويمكن زي ما قلنا ده الدستور الوحيد قبل الحكم العسكري اللي هو كان فيه ضامن للحريات وللواجبات وموزع على النسب اللي موجوده داخل جمهوريه مصر العربيه. تمام؟ تمام؟ المفروض ان هو حقق مبدأ الفصل بين السلطات، حقق التوازن ما بين المؤسسات في الدوله، ودي المعايير اللي احنا بنتكلم عليها في تشكيل دستور. طب تم تشكيل اللجنه ازاي؟ تم تشكيل اللجنه هي بالتعيين وليس بالانتخاب، وكان وقتها حصل بالفعل رفض من بعض القوى السياسيه اللي كانت متواجده في الوقت. تمام؟ ان حصل رفض لانها ما جاتش بالانتخاب. ده وقتها يعني بدون الدخول في الموضوع. بعد كده ابتدى عصر الدخول في العصر العسكري، الانقلاب العسكري او ما يعرف بثوره 1952. تمام؟ طبعا الثوره دي جت لغت كل ما قبل، لا تعترف باي شيء فيما قبلها. تمام؟ والحته دي هنتكلم فيها. المفروض تم تشكيل لجنه للدستور، ولكن رجع رفضها المجلس تاني. مجلس قياده الثوره اول ما جه بناء على ان كان في كلام على تسليم السلطه للمدنيين، فكان لازم تسلم بشكل منظم وبدستور منظم. طبعا معظم المجلس اخل بده، واتجه الى تعميق فكره الرجل الاوحد الشعب المصري، واستمر على هذا النهج. تمام؟ وفضلنا من غير دستور. بعد كده جينا عام 1956 المفروض وضع مشروع دستور مؤقت. تمام؟ بعد الوحده ما بين مصر وسوريا، في الوقت ده حصل وحده، انفصلوا بعدها سنه 61. تمام؟ فصلت الوحده ما بين مصر وسوريا، وتم وضع دستور مؤقت في الوقت ده. معلش يا الحته دي عشان تاريخيه ومليانه ارقام فبان انها جلسه شويه. نقطه عشان بس الوقت احنا عايزين النقطه الجدليه للدستور او المسوده المدرسه. طيب ياخد في سلطات تنفيذيه ويمد ازرقه في الدوله. تمام؟ كده احنا خلصنا الموضوع اللي هو تاريخ الدستور داخل جمهوريه مصر. هنيجي هنا بقى عند انواع الدستور اللي انا شرحتها في الاول خالص. نوع تفصيلي ونوع مطور. نوع تفصيلي ونوع مطور. تمام؟ النوع المفروض الاتجاه في العالم حاليا اتجاه دساتير تفصيليه عشان ما يحصلش عليها مشاكل في التشريعات القانونيه. مش عايزين يحصل مشكله بعد كده. طب انت قلت التعليم هو مثلا اساسي، طب لحد فين؟ لحد الثانوي؟ لحد الجامعه؟
طب لحد اعدادي ولا طب التعليم مجاني، طب لحد امتى برضه؟ دي نقط بعد كده بيجي المشرع يحتار فيها، يقف يقول لك طب انا يشرع، يجي واحد غيره يبتدي يشرع حاجه ثانيه تبتدي تطلع مقابله ليه. ولذلك في القضاء المصري عندنا القضايا ممكن تاخد 20 30 سنه. ليه؟ انت كمحامي بتشتغل بقانون، المحامي المقابل يجيب لك قانون ثاني خالص. تمام؟ ويفضل انت وهو والقاضي عقبال ما يفصل فيها تكون لا سنين. تمام؟ فهنرجع تاني، العام قلنا اللي هو بيكون اقصى حاجه 30 40 ماده لا يزيد عن هذه المواد. تمام؟ وبيكون شكل زي ما قلنا في اطور عامه للدوله. في اطر عامه قوي ما بيحددش وما بيفسرش. الاتجاه الثاني تفصيلي، وده اللي اتجهت له دوله زي الهند، دوله زي البرازيل في تشكيل دستور. الهند البرازيل اتجهت له في عمليه زي التعليم، حطت 10 مواد 12 ماده للتعليم. فصصت كل، فده بيصنف